سلام، نتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. طلبتوني بزاف على هذه المادة واللي هي ال SVT. بالنسبة لي ال SVT كنت كنقراها يعني عادي، كندير فيها مجهود وكنجي في الامتحانات العادية مزيان، ولكن يعني في الامتحان الوطني كنت عوال غير على ديك 14 هكذا، 15، 16. في الاخر تصدمت، لقيت راسي جبت 18 على 20 في الامتحان الوطني ديال ال SVT. كان عندي غير الشك في ال préparation ديالي واش كانت يعني كافيه مزيانه، ولكن هي كانت كافيه ويعني مخيرة باش قدرت نجيب هذه النقطة هذه. ودابا عارفكم راكم مشغولين بال préparation ديالكم ديال الباك، ما نطولش عليكم ونبداو direct في الموضوع ديالنا والمراحل اللي خصكم دوزو منهم في ال préparation ديالكم ديال SVT باش تقدروا تجيبوا نقطة مزيانه فيها. حاجة كنت كنبدا بها واول حاجة خصنا نبداو بها، وما يمكنش دير شي حاجة من بعد في ال SVT الا في ال préparation ديالك الا ما درتيهاش، هي ال cours ديالك تشدو تضبطو مزيان وتفهمو باي حاجة فيه، ب les détails، ب les définitions، هذاك ال cours عاش كيهضر، اي كلمة تما شنو كتعني فيه، و les phénomènes اللي فيه، اي حاجة يعني في داك ال cours غتشدها تضبطها مزيان وتفهمها. انا بالنسبة لي كيفاش كنت كنفهمو، يعني كنفهم ال cours، كنت كنفهم يوتيوب وكنفهم من عند ال prof ديالي، يعني كنفهم يوتيوب وكنزيد نكمل الفهمه ديالي من عند ال prof، حيت شي حوايج كيكونوا في يوتيوب ما كتلقاهمش عند ال prof، شي حوايج كيكونوا عند ال prof ما كتلقاهمش في يوتيوب، يعني كنبقى نكمل من هنا ومن هنا، يعني فهمتوا، باش كنتطرق كاع المحاور اللي كاينين في داك ال cours وما نخلي حتى شي حاجة يعني ما عارفاش. صافي. بالنسبة في يوتيوب كنت كنتبع deux chaînes، غنحط لكم ال description، اي site اي chaîne ذكرتها غنحط لكم في ال description. صافي. هاد les chaînes يعني كاين جوج وغتفهموا عند ال cours اكيد، يعني كيشرحوا الدرس بطريقة يعني مزيانه مرتبه، يعني منظمة وب les détails، واكيد غتفهموا من عندهم. ال cours كيكون تقريبا في 2 سوايع على ساعة ونص، يعني راها مزيانه. ملي كنشوفوا راسنا فهمنا ال cours مزيان وتطرقنا كاع المحاور اللي فيه، يعني ضبطناه مزيان، كندوزو شنو نديرو؟ ال résumé ديالنا. ال résumé ديالنا كنديرو فيه les définitions. في ال SVT كيكونوا des définitions، يعني خططات هكذا. المهم انت ال résumé الطريقة ديال كيفاش خصك ديرو داك ال cours ديالك اللي فهمتيه، غتشدو ديرو في ال résumé هذاك الشيء كامل، يعني اللي مهم في داك ال cours غتحطو ديرو في ال résumé، ومن بعد غديرو في مرتب مرتب باش تكون طريقه، يعني باش تكون يعني باش توصل داك يعني ال résumé ديالك باش تبقى تراجعو تكون سهلة وداك الشيء يكون عندك منظم ومرتب، حيت النظام في اي préparation ديال اي مادة في الباك راه مهم بزاف وكيلعب دور، واخا كيبان لك ماشي شي حاجه، ولكن في الاخر ملي كتكون منظم راه كتوصل حاجة يعني نيشان، يعني ما كتكون لا روينه لا حتى شي حاجه. بلاصة انت ما تقضي يعني تقلب على شي حاجة يعني ما عارفين راها مرونة ما كنتيش déjà نظمتيها، انت بكل سهولة غتمشي لداك ال résumé، انت عارف فين كاين كلشي، غتمشي لداك المرتب وفيه les résumés ديالك تبقى تراجع فيه، فهمت؟ هادشي علاش واحد المرتب تكون داير فيه les résumés حاجة مزيانه، يعني كتنفع بزاف. كيفاش كنت كندير ال résumé انا؟ داكشي اللي كنت كنتفرج في يوتيوب كنبقى نسكرينيه، ياك، كنخليه عندي وكنشد داك ال cours اللي عطاتنا ال prof وكنبقى يعني كناخذ شوية من هنا وشوية من هنا. الحاجة اللي بانت لي مزيانه كناخذها، الحاجة اللي بانت لي ماشي مزيانه في هذا كناخذ من عند الاخر، يعني فهمتوا، كنبغى نخلط باش كندير ال résumé. يعني داكشي اللي كيبان لي مهم هو اللي كنحطو. le résumé ما ديروش ديال اي، ما تاخذوش ديال شي واحد مثلا وتلقاه في شي بلاصه. le résumé ديروه ديالكم نتوما، تكونوا كاتبينه بيدكم، حيت ملي كتصايبوا ال résumé ديالكم بيدكم كتفهموا ال cours عاد اكثر مزيان وداكشي كيولي عندك واضح، فهمتوا؟ يعني ال résumé خصو يكون عندك ديالك، ديال خاص بك نتايا، باش انت حيت كتكون داير حاجة يعني بيديك انت كتكون كتفهمها دغيا، غتفهمها دغيا، ماشي بحال خديت ديال شي واحد، بحال داك الشخص اللي دار داك ال résumé راه دار ال résumé اللي غيفهمو هو، فهمتي؟ ماشي تقدر انت ما تفهموش، تقدر تفهمو، يعني انت دير ال résumé ديالك وصافي. كما هاد الطريقة سهلة باش تصايب ال résumé، يعني ما كتحتاجش الوقت. انا هكذا كنت كنديرها باش ما نضيعش بزاف ديال الوقت، كناخد شي من داكشي اللي سكرينيت وداكشي ديال اللي كاين في ال cours اللي كاين ديال عطاتنا ال prof، وكنبقى نجمع من ناخذ شوية من هنا شوية من هنايا، يعني فهمت، عرفت تاخذ مزيان، فهمتي؟ اكيد خصك تكون فاهم ال cours قبل باش تعرف دير ال résumé. صافي. حيت ال cours اللي كتعطينا ال prof كيكون فيه بزاف ديال les documents، بزاف ديال ال détails، بزاف ديال الهضره، يعني تما ما يمكنش تبقى تراجع منه. ال résumé هو اللي كنراجعو منه، فيه كاع الحوايج الاساسية والمهمه اللي كتكون خاصة بال cours، فهمتوا؟ هذاك ال résumé كان ال résumé صافي كنديروه في داك المرتب وصافي، كنبقاو نراجعو كل مرة كنبغيو نقراو داك ال SVT كنراجعو باش داكشي ترسخ لنا مزيان. حيت علاش؟ الا ما رسختيش المعلومات ديالك على مده ومزيان، نهار الامتحان، يعني نهار الامتحان ديال الوطني، دوك المعلومات الا ما كانوش مرسخين مزيان وحافظ مزيان، مع الضغط وال stress غيمشيو لك وانت محتاج من ديك الساعة وصافي بحال ما درتي والو. يعني هذاك ال résumé ملي كديرو في داك المرتب ماشي كتخليه تما تخزنو، ملي كتجي تقرا SVT كتبقى تطلع عليه كل مره. وما تقرا. انا كنت غير كنقراه وصافي، ومع الوقت كان يعني كل مرة كنجي نقرا SVT كنقراه عاوتاني، المرة الثانيه، المرة الثالثه، كنبقى نقراه حتى كنلاحظ انني حفظته، يعني بلا ما نحس، فهمتي؟ ماشي نشد نبقى نحفظ هذه الحفاظ يعني عادي كما كنعرفوا، غير نقراه مع الوقت، يعني كل ما كتقراه كتحفظه بطريقة غير مباشرة وصافي. وزائد واحد الحاجة ما نزيدها لكم، ان ال prof ديالنا حنا كيقترحات علينا ان تبقى تصايبوا ال résumé، بقى تفهموا ال cours ديالكم، ديروا ال résumé ومن بعد تجيبوه لي نصحوا لكم. كان انا بالنسبة لي يعني كنت كنصايب ال résumé وكنديه لها، هي اقترحت علينا، كنديه لها، يعني كنقول لها واش ممكن تصحي لي هاد le résumé اللي درت، انا ما عرفتش واش هو هذاك. كتبقى تصحوا لي، كتشوف لي، كتقول لي هذه مزيانه، هذه مزيانه، هذه مزيانه، لا هذه هذه خايبه، بدلها. كتقول لي زعما شنو ندير، راك نسيتي واحد الحاجة خصك تزيدها، كتقولها لي وكنبقى نزيدها، فهمتي؟ هادشي حتى نتوما خصكم ديروه باش يكون ال résumé ديالكم يعني مزيان، ما يكونش فيه اخطاء، ما يكونش فيه شي حوايج ناقصين. ال prof ما اقترحش عليكم راه ما فيها باس يعني تمشي تقولها له، يعني تسول واش يمكن، حيت هو الا شاف شي تلميذ كيدير مجهود اكيد حتى هو غيدير مجهود. زائد الا ما فهمتوش شي حاجة ما تحشموش من عند ال prof. ال prof الدور ديالو تما هو يشرح لك، ماشي تحشم منه، فهمتي؟ ما فهمتيش شي paragraphe سير سولو، قول له يعاود يشرحها لك، حيت ما تخليش داكشي يتراكم عليك. واي حاجة في ال SVT، اي حاجة يعني اي paragraphe كاين في ال SVT راه مهمه، يعني خصك تفهمها صافي. يعني حيدوا عليكم ديك الحشمه، يعني زعما تقول prof ما فهمتش ولا زعما تخاف يقمعك ولا، سير سولو عادي، قول له ما فهمتش هادي واش ممكن تشرحها لي، وغيشرحها لك صافي. هذا اصلا هو الدور ديالو زعما يشرح لك، يعني ما كاينش ديك زعما ما بلاش ما نسولوش نخليها حتى الاخر، راه ما يكفيكش اصلا الوقت. حاجة ما فهمتهاش كما كنقول تمشي تطرق هذيك الساعه، ما تخليش داكشي يتراكم عليك. دابا نكونوا سالينا واحد المرحلة اللي يعني مهمة واساسية في ال préparation ديالنا ديال ال SVT، اللي هي نفهموا ال cours ونديروا le résumé. هاد المرحلة كتاخذ شوية ديال الوقت، عادي جدا، يعني بلا ما تحبطوا الا شفتوا راسكم كتعطلوا فيها، يعني باش تفهموا ال cours ديالكم باش ديروا résumé. راه الا فهمتي غير cours واحد في ال SVT راك مزيان، فهمتي؟ الا درتي غير هكذا كل cours في SVT واخا تعطل معليش، المهم راك مزيان. اي cours راه مهم في ال SVT الا فهمتيه ودرتي له هادشي. mais كان صافي كنساليو كما قلت الفهمه ديال ال cours، résumé، كندوزو للمرحلة الثانية اللي هي مرحلة عاوتاني مهمه، هي الخدمة ديال les exercices. قبل ما نبداو نهضروا غنقول لكم كيفاش كيتحطوا زعما فهمتي التمارين في هذه المادة هذه في ال SVT. كما كنعرفوا كاين جوج انواع، كاين واحد النوع ديال صل بسهم، واحد انواع ديال التمارين كيكون ديال صل بسهم وهاد ال proposition vrai ولا faux، définir مثلا هاد الحاجه، فهمتوا؟ راكم عرفتوا هاد النوع ديال الاسئلة هادو خصك تكون غير فاهم ال cours ديالك وحافظ داكشي مزيان، فهمتي؟ يعني فاهم ال cours ديالك وحافظو. بزاف الناس كيقولوا SVT غير حفاظه، وهي حفاظه ولكن قبلها كاين فهمه، يعني خصك تفهم داكشي مزيان باش تحفظو. SVT فيها بزاف ديال الحوايج، ما يمكنش تحفظ داكشي كامل، خصك تفهم باش تسهل عليك الحفاظه صافي. زعما هاد النوع ديال les exercices خصك غير تكون فاهم وحافظ داكشي ديالك مزيان وتربح ديك ثلاثة النقاط ولا اربعه. صراحة ما عقلتش شحال كيتحطوا فيها ديال les points، ولكن ها صراحة partie اللي يعني partie ديال les exercices اللي كتكون ساهله بزاف وتقدروا تجمعوا منها النقاط، يعني مزيانه، ما تضيعوش هذه كاع فيها النقاط، كتحط اصلا ساهله في كاع يعني الوطنيات. والنوع الثاني ديال les exercices اللي ما كيعجبش بزاف ديال التلاميذ وكيعجز يبداو préparation ديال الباك، ماشي الباك وانما ديال SVT، هما ديك les exercices اللي فيهم داك قوة الهضره، les documents، analyser، expliquer. كيبانو كيخلعوا في الاول، ولكن انا تاني كانوا كيبانوا لي يعني، ولكن ملي بديت كنخدم les exercices بزاف اكتشفت ان داكشي غير كيتعاود، فهمت؟ كيتعاود كما في ال maths physique كيبقاو les exercices كيبقاو يتعاودوا حتى كيطلعوا في الراس، كذلك في ال SVT كاملين كيهضروا على نفس الحاجه، غير كيبدلوا في السميات les documents، كيزيدوا في الهضره. هاد الهضرة كانت كتقولها لنا ال prof في الاول، يعني ما كنتش يعني كنت كنقول يمكن اش كتقول هاد ال prof، ولكن في الاخير يعني ملي كنخدم عاد فهمت الهضرة ديالها، كيهضروا على نفس الحاجه، داكشي غير كيتعاود، كيبقاو يبدلوا غير في الهضرة وصافي. les questions كذلك كيتعاودوا، خصك غير تعرف كيفاش تجاوب عليهم. مثلا les questions ديال comparer، analyser، expliquer، هادو اللي كيكونوا اكثرية خصك تعرف كيفاش تجاوب عليهم. كيفاش انا تعرف تجاوب عليهم؟ غتمشي ما تبدا تخدم les exercices. انا هكذا كنت كندير، كنت كان في الاول في اي cours هكذا كندير في الاول، كنمشي لواحد ال chaîne نحط لكم description، كدير correction ديال les exercices، كنختار واحد l'exercice في ال cours اللي باغي نخدم فيه، ياك؟ صافي كنبقى نخدم معاه question question، ماشي كنخدمو كامل عاد كنشوف correction، كنبقى نخدم question question، كنشوف question ال réponse اللي درت وكنقارنها مع اللي دار هو. كنبقى فهمتي كنشوف فين كان، يعني شنو خصني ندير، شنو خصني يعني نحسن. مع هكذا، مع كثرة ديال les exercices، غتشوف ان القوة ديال الملاحظة ديالك بدات كتحسن، اللي مهمة بزاف باش تجاوب على واحد النوع ديال les questions بحال داكشي ديال analyser مثلا، وكتعرف كيفاش تجاوب عليهم. كتكون واحد الطريقة ديال الاجابة ديالك على هاد الاسئله، بحيث هاد الاسئلة كتبع واحد الطريقة الاجابة كتكون خاصة بك. اي exercice تلقى فيها هاد ال question غتعرف كيفاش خصك تجاوب عليه، فهمتي؟ كما قلت، les questions كانت هما كيتعاودوا بزاف، لا في l'unité الاولى مثلا ديال la TP les muscles، لا في ال génétique، questions كيتعاودوا. يعني ما محتاج تكون غير فاهم ال cours ديالك باش تجاوب عليهم وكيفاش تتعامل يعني مع l'exercice ديالك، فهمتي؟ يعني دابا ما تخلعوش، ياك؟ شنو دابا عارف انكم مشغولين بال préparation، ستريسين، فكنقول لكم ما تستريساوش. كاين مازال ما باديش زعما ال préparation ديال SVT، فكنقول لكم غير بداوها دابا، راه باقي الوقت. ديروا هادشي اللي كنقول لكم دابا، كل نهار ديروا شي حاجة في SVT، وغتلاحظوا انكم ساليتو داكشي يعني قبل وبديتو يعني كتقدموا في ال préparation ديالكم، فهمتي؟ غير بداو، une fois غتبدا فراه غتكمل، ولكن انت مازال ما بديتي فراك صافي غتبقى تما في نفس النقطة ديالك، ما غتبقاو يعني حابس فيها، ما غتقدرش يعني تتحرك من بعد. يعني دابا غتشد ال cours ديالك، غتفهمو مزيان الاول، مزيان مزيان، وديرو résumé، ديرو في مرتب باش داكشي يكون منظم، ياك؟ هادو مهمين بزاف. داك le résumé اللي درتيه ماشي تخزنو تما، غتبقى تطلع عليه كل مرة باش تحفظ داكشي، فهمتي؟ تكون اكيد صافي فهمتي في الاول، من بعد صافي هذاك ال résumé ديالك تبقى تحفظو. غير قراه نتايا، غير قراه كل مرة تجي ت préparer مثلا SVT. من بعد غدوز les exercices. بدا غير بالساهلين نتايا، بالساهلين هذوك اللي يكون فيهم مثلا simple، proposition vrai ولا faux، غير بهذوك الساهلين. هكذا كنت كندير انا، عاد كندوز دوك les exercices اللي يكونوا شوية صعابين، هذاك ديال النوع الثاني اللي يكون فيهم les documents، فهمتي؟ هادوك انا شنو كنت كندير؟ كنخدم غير جوج ولا واحد في النهار، يعني ملي كنجي préparer SVT واحد ولا جوج، حيت كياخذوا الوقت، وفهمتي غير واحد راه كتستافد منه بزاف، فهمتي؟ هكذا كنت كندير. ملي كنجي نراجع زعما SVT زعما في نهاري، كنمشي نراجع داك ال résumé وكندير هكذا الخدمة ديال les exercices كيما قلت لكم. صافي، غير شوية في كل ماده. الا بقيتو هكذا كل نهار راكم مزيانين، غتساليو داك ال programme ديالكم كامل. صافي، طبقوا هادشي كما كنقول لكم وما يكون غير الخير، وتقدروا تجيبوا نقاط مزيانه. هكذا كندير. SVT ماشي صعيبه، غير فيها الخدمة بزاف، وخصك غير تعرف كيفاش تخدم لها وصافي، وغتجيب نقطة يعني مزيانه يعني اللي كتستحقها الخدمة ديالك. صافي، دابا غنكون شاركت معكم كاع يعني داكشي اللي عنده علاقة بال préparation ديال SVT، كيفاش كنت كن préparer، المراحل اللي كندوز منهم باش يعني نفهم هاد المادة ونوجد لها مزيان، وباش قدرت زعما نجيب هاد النقطة هادي. نتوما تقدروا تجيبوا بحالها الا طبقتوا هادشي اللي كنقول لكم. اصلا هادشي خصو يطبق. عارف ان هادشي يعني SVT programme chargé بزاف، اي filière، وفيها الخدمة بزاف، ياك؟ ولكن ما عندكم ما ديروا، هادي الخدمة كاينه في كاع المواد في الباك كاملين، الخدمة فيهم صعيبه. نتوما يعني كل مرة ديروا شويه، كل نهار ديروا واحد الحاجه. ما يمكنش نتوما تفهموا كلشي اللي عندكم programme كامل تضبطوه، وانما يعني في دقه واحده. فهم غير بشوية بشويه، هاد النهار دير شويه، لا غدا شويه، وبعد شويه، وهذيك شوية غتجمع تعطيك بزاف. صافي، هكذا المبدا اللي خصكم تمشيو به. وبالنسبة les exercices، كنت كنخدم les exercices اللي كتعطينا ال prof واللي كاينين في يوتيوب، ياك؟ مع ال correction، كاينين اللي كيكونوا مع ال correction باش كنعرف داكشي اللي درتو شنو هذاك. وكنخدم les exercices كاينين في واحد les exercices كاينين في واحد ال site، نحط لكم description. فكل cours يكون عنده واحد ال PDF ديال les exercices ماخوذين من nationaux مع ال correction، مزيانين. ومن بعد كندوز نخدم les exercices ديال les autres filières. كان حتى كندير هذا الشيء، صافي كنبغي نزيد نكثر les exercices، كندوز سميتو كنشد كل cours، ياك؟ حتى كنكون فاهم وضابطو، كنمشي نقلب في nationaux مثلا ديالي ديال PC، مثلا كنت PC، في PC، وكنختار زعما les exercices اللي انا ساليت زعما فيها، زعما les exercices ديال les cours اللي ساليت الفهمه ديالهم وخدمت فيهم les exercices، ياك؟ mais الا ساليتي مثلا، كنت انا خدمت غير ديال PC صراحه، ياك؟ ما خدمتش ديال les autres filières، ولكن تقدروا تخدموهم الى يعني قدرتوا تساليو هادشي كامل ديالكم وخدمتوا les exercices بزاف. تقدروا تخدموا ديال SVT وتقدروا تخدموا ديال sciences maths، يعني عادي. زائد انا ما كنتش يعني ما ديك اللقطة ديال زعما نتدربوا بالوقت، يعني نحط راسي في les conditions ديال الامتحان، ما كفانيش الوقت باش نديرها. بحال تكافيت مع هادشي، بحال درت هادشي، يعني ماشي حطيت راسي في les conditions، شديت الامتحان، حطيت واحد خديت واحد national. ويعني درت الوقت وبديت كنجاوب زعما بحال راني في الامتحان. لا، ما كفانيش اصلا وقت باش نديرها، يعني بحال كافيت كما قلت لكم. هادشي هادي الا كفاكم الوقت ديروها، الا ما كفاكمش يعني عادي، ما كديرش واحد الفرق، حيت اصلا غتكون كتدرب يعني مزيان mais غتكون كتخدم les exercices، خصوصا في ال SVT. هادشي اللي يعني اللي بان لي، ولكن الا كفاكم الوقت ديروها عادي. كما كيقولوا، القليل الدائم افضل من الكثير منقطع. انا هذا المبدا اللي كنت ماشي كاع فيه في زعما يعني في كاع ال préparation ديال المواد الباك. سيروا بهذا المبدا وما يكون غير الخير ان شاء الله. صافي، كنظن وصلنا لاخر فيديو. هذا انستغرام ديالي، الا بغيتو مثلا تسولوا على اي حاجة غنحط لكم توا في ال description. ودابا غنقول لكم سلامه ونتلاقاو في مادة جديدة عاوتاني نناقشوها.